جينا باش نجوزو هما 5 jours ولا 6 jours، نشوفوا شوية les compétitions، les athlètes معنا، وما نبقاوش نشوفوا الماتش الجيري فرنسا، ما راطيوش ان شاء الله، وان شاء الله victoire ان شاء الله، ويعطيكم الصحة. تحيا الجزائر و viva l'Algérie. ماذا بينا يكون fair-play و l'Algérie تربح 2-0، 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم، انا نجيو نسيبوتو في l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، يحيى خضراء يحيى خضراء، 1 2 3 viva l'Algérie. وهذه المباراة ان شاء الله حنا ثاني كما قال لك نوصلوا لهم message جواره، معليش غير نربحوا اليوم، لا بغى كاع ما ندوهاش la coupe، parce que هذا الفوز تاع اليوم عنده طعم خاص تاع فرنسا، وهذه الله يفتح عليكم. حتى وما يفوزوش المباريات القادمة، مباراة اليوم لابد علينا ان نفوز، اش اقتراب الذكرى 60 للاستقلال، لابد على الشبان المنتخب الجزائري يلعبوا كيما يقول لك يلعبوا بالقلب، يلعبوا مثل المباراة الاولى، مباراة جرينتا كما يقول لك جرينتا، وان شاء الله التاهل المنتخب الجزائري ان شاء الله. اليوم نتاهلوا ونكاليفاو surtout مع فرنسا، الا ما نخسروش مع فرنسا خصنا بزاف، وتحية l'Algérie وتحية الشهداء. تكون مقابله بالقمه ان شاء الله، الصغار يفرحونا، شنو نقولوا، هذه مباراة فاصلة ان شاء الله مع الذكرى 60 لاستقلال الجزائر، ان شاء الله بربي يفوزوا، نهدوا هذا الشعب هذا الفوز للشعب الجزائري.